الإفرازات في الدكتورة الخصوصية. يعني كنت رايح الشغل، غارت أول غارة طيران الروسي، وغارت ثاني غارة فضرب مثل كيماوي، ريحة غاز. الأطفال صاروا يبكوا، دمع عيوننا كلاتنا، وعبلها ريحة اختنق. وفي بعض من النسوان كمان اختنقوا، وريحة مثل غاز، يعني هيك أبشع من الغاز. نحن كنا باركين، فحسينا مثل إذا طب هيك برميل. وقت اللي ركضنا نطلع ايش فيه، شفنا مثل هيك غازات، غاز مثل شلون اذا فاتح جرة الغاز مثل الجرة، فطلعت ريحة كثير قوية، هي ريحة الكلور. ادى لاختناق كثير من بعض الاهالي، يعني اطفال ونساء ورجال، يعني كثير من اهل، يعني اهل الحي محل ما نزل الصاروخ هذا الكلور كثير في عالم تأذت.